كرة قدم، ما نحوش نفهم، ما كاش مجاملة. كي راني نقول باللي المغرب يعني عنده ثقافة، أصبحت عنده ثقافة مثل المنتخب البرازيلي ولا الأرجنتين ولا منتخبات العالمية، أصبح عنده يعني فائض تاع لعابة ما شاء الله عليهم، فائض تاع لعابة. بصح عندهم ثقافة تاع منتخبات العالمية، يعني حبة تاع دلاع يحلها يربط القلب. غادي نقول لكم القلب تاع الحبة، اللب تاع الحبة يجيبه. كاش غير تشوف كيما كاينين لعابة مغاربة بينا، بصح شوف وين راحوا العيناوي جابوه، خصك في ذاك المنصب، خص هذاك في ذاك المنصب. المنتخب الوحيد العربي والافريقي يعني عنده اكتفاء ذاتي في اللعابه، يعني اراوي راه ما لعبوش لعابه، كاين اللي ما لعبوش، لعبوا ربحوا في زامبيا ب2-0، ما كاش مشكل، اللي يطيح في المقله يتقلى. ما شاء الله عندهم فائض تاع لعابه. كي يكون عندك فائض تاع اللعابه، يعني بالك نقول لكم باللي المنتخب الوحيد في افريقيا والعرب وفي 10 الاولى في ال monde، مع 10 الاولى في ال monde، يعني المنتخب انا نقولوا باللي منتخب عالمي. انا نقول لكم باللي هذا المنتخب العالمي، علاه منتخب عالمي؟ لانه يعني وين عنده لعابه في كل مناصب. كي تشوف واحد يلعب مانشستر سيتي، واحد مانشستر يونايتد، واحد باريس سان جيرمان، واحد يلعب في بارسا يماركي، نايف اكراد، يعني نايف اكراد مين خريج مدرسه مغربية خويا، شفت انا تفرجت عليه مارسي يا خويا، تقولها في 40 عام في مارسي. هذه هي، الله يعطيهم الله يزيدهم خير على خير خويا. خدموا، اللي يخدم هذا هو، ما ترقدش، خدم خدم. قال لك ما تحزدش، عاند، نعاندك خويا، هذه هي، ما نحزدكش.